صباح الخير، كيفكن يا احلى عائلة بالدنيا، عائلة احمد وجوجو؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تحضروا هيدا الفيديو. اليوم رجعت لكم وعبالي كثير صور لكم فيديوهات وقلكم قد اشتقت لكم كثير، اشتقت لكم واشتقت لرجعتنا ولفيديوهاتنا. فهلا قررت صور لكم سلسلة يومياتي من التنين للأحد، فحبيت صور لكم كل شي بعمله خطوة بخطوة، وكيف بيكون نهاري وكيف بقضي ايامي طول الجمعة انا والولاد واحمد. تحبوا هذا الفيديو، تحبوا السلسلة اللي انا عم بعملها، ما تنسوني بال like وبال subscribe وبال share كرمال عائلتي تكبر فيكم وبمحبتكم. بحبكم كثير. تعالوا نبلش الفيديو. حبايب قلبي، هلا رح صور لكم كيف الطقس. الطقس كثير برد وانا فايقه بكير، هلا الساعة 12، بس انا فقت اليوم بكير مع احمد. احمد بفيق بكير بيروح على الشغل، بحضر له ترويقته بيروح على شغله، فانا فقت بكير معه، جليت الجلال وحطيت حط الغسيل، كان الولاد بعدهم نايمين. كنت عم رتب شوي البيت، عم عمر فاق، عم قعدت شوي بالتخت، التهينا شوي، فمرق وقت صارت الساعة 12. فانا لما خلصت غسيل وقررت اني اطلع انشرهم، الطقس برا عواصف، ما بعرف اذا شايفين معي، بس الازاز هيكو العاصفة منو مبين شي. ف انا هلا رح ورجيكم شو رح اعمل قبل ما تخف شوي الدنيا مشان انشر الغسيل. رح ورجيكم شو رح اعمل وشو رح اطبخ اليوم وكيف رح كون روتيني انا والولاد. وهلا الولاد فاقوا منكوشين، شوفوا، قولوا hi hi. هيدا عمر وعموري يلا عم ياكلوا موز وعم يخربوا الدنيا. فانا هلا عم ياكل بسكوت، وعمورة اليوم فايق منكد، الله يسترنا يعني كيف رح يكون نهارنا. فهلا رح بلش انا وياكم بترتيب الغرف، كونوا معنا تعالوا شوفوا انا شو بعمل باول اسبوع. هلا رح احط على التخت، ضل علي الارض، تخت عمر، تخت عمر ما في داعي يزبطه لانه عمر ما بينام فيه ابدا. هيدا تختي، مسحنا الغبرة هون. هلا عم مد الحرام، بحب امسح من برا الخزانة، بضل علي هون الشوفينيرة مسحها من الغبرة، لمع المراية، ونعمل الارض وبرجع لكم، انطروني. وهي المراية كمان نلمع. انتو كيف كان نهاركم اليوم؟ اكتبوا لي بالتعليقات، وبتمنى من كل حدا عم يشوف هيدا الفيديو ما يعلق انه والله بيتك صغير، يا بيتك مو حلو، يا بيتك هي هي شغله خاصة فيني. وانا الحمد لله وفضل الله تعالى بيتي بحسه جنة وانا كتير مبسوطة فيه. واهم شيء تكون العائلة مترابطة ومتفقين، والبيوت والفخفخه ما بتعني شيء. بحبكم كتير. وهلا خلصت. احلى شعور بالدنيا لما تخلص وتمسح وتنظف. هيدي اوضتي خلصت. هلا غرفة قمر، هلا وهلا غرفة قمر، ليكو قديش مخربة، بس ما رح اقدر اصور لكم اياها مزبوط لانه ما في كهرباء، فحصور لكم اياها هي ومنكوشة وبعد التنظيف. ما حيبين عليكم شي لانه بتعرفوا بلبنان ما في كهرباء. وهلا يا جماعة هيك بتكون خلصت غرفة قمر. هون حضوي الفلاش، هون الرف تبع قمر كله تمسح، هي قمر هي وصغيرة، وهيدا عمر، هي طاولة قمر اللي بتدرس عليها، وهون حاطة كومودينا أنا. وهيك ترتبت الأوضة ومسحنا الأرض وبتكون خلصت غرفة قمر. وهلا يا جماعة اجا دور الصالون، ليك اوضتي جوا نظيفة واوضة قمر. هلا هون في مسح غبرة مثل منكم شايفين وترتيب. هون اغراض احمد، بدي اعرف انه هو بيطلع live على التيك توك بيغني بالليل. هيدا كله بده يمسح. اضطريت افتح الشبابيك مشان يفوت شوية ضوء، لانه بتعرفوا الكهرباء مقطوعة. نعمل السجادة، ايه فبتعرفوا انه الكهرباء مقطوعة، فكرمال هيك فتحت الشبابيك مشان يصير في شوية ضوء. وهلا خلينا نبلش، بس خلص على الاخر مشان ما ياخذ وقت كتير بالفيديو. بصوركم كيف صارت النهايات. okay حبايب، مرحبا اصدقاء. هلا اموره عم بتساعدني بمسح الغبرة، وانا مسحت غبرة التلفزيون وهون واغراض احمد. لسه بس علي بقى اعمل السجاد ونفض الصوفات. وعمر هون، عمر هون مش عم يسكت، بينزل يحرحر بالمي. وهيك حبايبي بيكون ترتب كل البيت وانمسحت الغبرة، اكيد تحت السجاد انمسح كمان، والسجادة صارت مثل الفل. هلا فاتحة الشبابيك لتنشف السجادة. وهيدا عموري، ليك ليك ليك، شوف الكاميرا ببلش ينق. شو بدك؟ ليك شو بده؟ شو بدك؟ وهلا حبايب القلب، هيك كان نهارنا وهيك عملنا اليوم. عملنا البيت عملنا البيت وتغدينا، بس ما قدرنا نصوركم لانه راحت الكهرباء وطفى التليفون. اصلا هي اليوم كل نهار مقطوعة الكهرباء، فعلى امل انه كانت تجي فما اجت، فالتليفون طفى، فما قدرت اصور لكم شو صار. صورت لكم مقطع بتليفون قمر، بس كمان تليفون قمر شو؟ ضاوي طفى. شو صار؟ كمان تليفون قمر طفى، فكرمال هيك انطرنا لحتى تيجي اجى الاشتراك وشرشت التليفون لحتى اصور لكم اخر مقطع من الفيديو. ايه فكرمال هيك هلا حبايبي نحن تحممنا مثل ما انكم شايفين، لبسنا بيجاماتنا وتغدينا اكيد وخدنا قيلولة وانطرنا الاشتراك وشرجنا التليفون كمان اصور لكم هذا المقطع. فهلا فهلا بنحب لكم ما تنسونا بال like، share، subscribe عشان عيلتنا.